خوش لو لا؟ احترم نفسك واحكي عدل. اعتقد انا طلبت طلاق. اسمع. حجية، شنو شنو؟ كلها خرطي. شنو شنو؟ كلها خرطي. يا اخي، قمنا ندخل لبيوت العالم واحنا بشغلنا، حتى مو ببيوتنا. وصلت بيك لهاي المرحلة، تفتحين بث مباشر ويتصل عليك زوجك وها طلقني وها وما اعرف شنو، راح تقولين مو اريد اوثق لحظة بلحظة. ترى احنا مو القضاء قدامك، احنا نشاهدك بس مو قضاء حتى نحل مشاكلك. اليوم تريد تطلقين من عنده، ذاك القضاء وروحي له. وصلت بيك لهاي المرحلة، اي شيء تنزلنا على البث، اي شيء، ها بس المهم مشاهدات، المهم مقطعك انا اتداوله وغيري يتداوله وفلان يتداوله. مو لهاي المرحلة توصلن، كافي. وهذا الكلام موجه الى كل المشاهير والمشهورات. عندكم مشكلة، ذاك القضاء وروحوا حلوها. عندكم مشكلة تخصكم عائلية، المشكلة لا تنزلوها والله على فلان برنامج.